شافوكي عرفوا انك راجل؟ لا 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 مفيش حد عارف عنه، بس خلي بالك المخبرين مراقبيننا، لازم نكمل الدور. انت جوزها؟ ايوه. هات ولا بينا على الجسم. اسم ايه؟ لا لا اسم ايه؟ ده احنا مسامحينهم. مش عايزين فضايح. كيف مسامحينهم؟ كيف؟ فين الرجوله؟ فين النخوه؟ قدامك. يرسل الحرز الخاص بالمجني عليها وقت وقوع الاعتداء، وهو كالآتي: 1 ملاية السرير، 2 كيس المخدة، 3 كل ما يتعلق بها من ملابس وقت وقوع الاعتداء عليها، وذلك لفحصها وإفادتنا بالنتيجة. سترك يا رب. قولي لي يا حسنية، عايزك توصفي لي بقى بالظبط وقعة الاعتداء دي وعملوا معاكي ايه المتهمين؟ اللي حصل ده فظيع فظيع. وحوش وحوش. اتفضل بره لو سمحت. دي مراتي، عايز اعرف ايه اللي حصل لها، عايز اعرف ايه اللي بيحصل في البلد. تعالى تعالى. واضح انها مش هتقدر تتكلم عن الواقع في وجودك. احنا هنعمل عرض للمتهمين دلوقتي، ويستحسن ما تكونش موجود. خدوا بره ودخلي المتهمين. أؤمر سعادتك. اتفضل. انا مش وشي فضايح، انا مش وشي فضايح. عايزك تهدي خالص يا حسنية وتمسكي اعصابك، والقانون هيجيب لك حقك. كلاب كلاب وحوش كلاب يا ولية كلاب انا مغمى يا ولية وحوش آدمية، ذئاب بشرية، حيوانات برية. اطلع فوق اطلع فوق. ايوه بس روح هات ميه، كوبايه ميه. تمام يا بيه. اكتب عندك ملحوظه: لقد اصيبت المجني عليها بحاله عصبيه وتحول الى الطبيب الشرعي. ايه امسك نفسك امالك. هم هيكشفوا عليك ازاي؟ معرفش الدكتور يا منصور. يا ست مفيش داهيه ولا حاجه، الدكتور يكشف عليك عشان يعرف جمالك ايه. هو لسه فيها دكاتره؟ انا خلاص اتفضحت، انا سامحت اللي اغتصبوني. هو مش الدكتور هيكشف عليك انت؟ انا لازمتي ايه؟ انا اروح حاجه. انت جوزي ولازم تفضل جنبي. روزك؟ طب روحي وانت. لا اوعى تطلع بعد ما خدتني لحمه. حتى لو طلقك لازم يبقى موجود عشان هو شاهد، حتى لو طلقتها بالثلاثه، حتى لو قتلتها برضه لازم تبقى موجود. يا منصور قلبي يا منصور تعالي. منصور خلي بالك من نفسك يا حسنية، خلي بالك من نفسك. خد يا حبيبتي، خدتك معاك. يا اختي صبري، كشفوا عليك ازاي؟ انت لسه متجوزه امبارح؟ رد عليا يا ماما. لسه متجوزه امبارح؟ طب اتفضلي اقلعي هدومك علشان نكشف عليك. يلا يا ماما. مفيش واحده ست هي بتكشف عليا؟ امال دي ايه؟ انت هتعلميني شغلي؟ يلا يا اخت يلا انا كنت ناسي يا جدعان. انا بابا مهندس في مدينه نصر الجديده، وعنده معرض سيارات ملاكي في باب الشعريه، وكاتب على واحده عرفي في حديقه القبه. انا بنت الناس. لما انت بنت ناس بتلبسوا المحزق والملزق وترجعوا تعيطوا الله يخرب بيوتكم. ما انا اهو بمشي في نص الليل، محدش بيبص لي ليه؟ عشان انت بالليل ما بتبانيش خالص. ادخل. يا دكتور ايوه المدير عايزك. انا مش فاضي. عايزك حالا في المشرحة. طب قولي له اني جاي حالا. عايزه منصور. مين منصور؟ منصور جوزي. هنجيب لك جوزك. هو اللي يكشف عليا. اديها حقنه مهدئه على بال ما ارجع. حاضر يا دكتور. يلا يا يلا يا حبيبتي. يكشف عليا. يلا. فين منصور؟ فين منصور؟ فين منصور؟ انت منصور يا ابويا، انت نسيت اسمك. انت منصور جوزها؟ انا ما عملتش حاجه. طب خش هديها على بال ما ارجع. وانا مين هيهديني؟ يلا ربنا وياك.
لا يا ماما عشان نكشف عليك. يلا يا حبيبي ساعديني يا ماما. اعمل ايه يا حسن طارق؟ يا دكتور. ايوه. لو سمحت. طب يا سيدي حاضر انا جاي. حد ينده للدكتور، دي بتموت. انا تسع مجاوي بقول لك بتموت. الحقنا ميه سخنه عن المعروف. يلا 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 اطلع انت. يعني انت اللي كنت مدبر كل حاجه بقى يا معلم، مش كده؟ ده كلام رجالتك. والله العظيم والله العظيم ما جيت جنبيها يا باشا حتى شمني. شمك؟ طلع راجل يا دكتور مش ست. يا راجل دول كلام غير اصل هي طلعت راجل يا ده يا دوجي. انا مش فاهم حاجه. اصل يبقى هرب ما دكتور. يا دي الليله السوداء يا شلش. اعمل ايه ده وكالك؟ انا هبلغ الضابط. ايوه مين؟ تقول ايه؟ ازاي؟ يعني حسنية هي حسن؟ وهربوا ازاي؟ طب دوروا في كل حتة في المستشفى وانا جاي حالا. لا مؤاخذة يا سعادة الباشا، لا مؤاخذة يعني. اللي انا سمعته ده صح؟ تليه انت دلوقتي؟ ايوه افتح الاشارة. بلغ جميع الدوريات والاكمنة بهروب حسن حقنة متنكر في زي ممرضة. بقى حسنية هي حسن؟ ايه يا ليلى مالك؟ كابوس يا منى، كابوس فظيع فظيع. انا مش مصدقه اللي بيجرالك ده. بقى ليلى تبقى ضعيفه ومهزوزه بالشكل ده؟ بنتي كان بيقرب مني، كان عايز ياخد مني، كان عايز يموتني يا منى. تاني الزفت ده، احنا مش هنخلص من الموضوع ده بقى. اعمل ايه؟ انت شايفه هو اللي بيطاردني. مش عارفه عايز مني ايه، مش عارفه. ليلى انا من رايي يا حبيبتي انك لازم تصالحي صفوت بكل حاجه. بل المصيبة الكبيرة انه عارف عني كل حاجة، بنداري عارف كل حاجة عني يا منى. ممكن يبلغ البوليس. عشان كده لازم اواجهه. مش هفضل بعيد كتير، لازم ارجع بيتي فورا. منك لله يا حسن، خليكني مجرم زيك. يا اخي بقى نقطني بسكاتك، انا حاسس ان ربنا هيفرجها قريب. اهي بلا سهى. يلا يلا اقف. راح فين انت وهي؟ في ايه يا اخينا؟ احنا داخلين دي سهى هانم طالبه فلبينيه، واهي فلبينيه وبالعربي بتتكلم عربي. الهانم جالها كتير واختارت خلاص مع السلامه. اختارت كيف؟ ده احنا جايين من اخر الدنيا، ده احنا كلمناها. انت ما بتفهمش كلامي واضح. يلا يلا خلاص امرك. اعمل معروف يا بلدين الله يرضى عنك، دخلنا وليك الحلاوه. ما حدش يتكلم ولا يدقق مع ست هانم، دي ست طيبه وخدومه. بس انت قلت انك هترعيني في العموله. مش لما توافق الاول. اهلا يا ست هانم، انت اميره وبنت حلال. طلبك جالك لحد عندك اهي، فلبينيه على مصريه يعني معاها لغتين. تعال وريني ايدك. ايه ده؟ ايدك خشنه كده ليه؟ ايه؟ مال ايدك؟ إني إيدي مجزوعة. إيه؟ مجزوعة. تتكلمي عربي؟ إني أتحدث العربية الفصحى وأغني بالعامية المصرية. بسبوسة بسبوسة بنتي يدوسة يدوسة زي البسبوسة ولا حلاوة يود برتي وبقيتي يا روسة. بتتكلمي انجليزي؟ نص عند نص. اتعلمتي فين؟ إني أدرس في القاهرة والجيزة. اسمك ايه بقى؟ أوشين. اوشين. حلو قوي يا عم عبدو، دمها زي العسل، عجباني قوي. حلال عليك شيلي. خد الباقيين بقى انت وامشي. بليز جو اند كم. اوكي يس اند نو. فين عملت فين حاجك؟ اسبقني انت الاول بره. يلا يلا بسرعه. اي خدمه يا ست هانم.
شكرا يا عم عبد، روح انت اقعدي. ايه ده مالك مكسوفه كده ليه؟ باين عليكي شقيه ونغشه، عامله فيها مكسوفه. افردي كده واقعدي براحتك. قلتي لي اسمك ايه؟ وشين. بتعرفي تعملي ايه بقى يا وشين؟ اني افعل كل الاشياء. زي ايه؟ اطبخ، اني اغسل، اني اشوف الفنجان، اقرا الكف. بتشوفي الفنجان وتقري الكف؟ انا نظرتي في محلها، كان عندي حق لما اخترتك زي القمر ومسمسمه. يا ام السعد اعملي لنا فنجانين قهوه، ولا اقول لك تعالي نشرب قهوه جوه، تعالي يلا. ايوه الو، مين؟ على الله تكون الرساله وصلتك. وبعدين معاك بقى، انت مش شايف انك زودتها؟ صدقيني انا مش طالب اكتر من الرضا، وانا مش عايز اتسرع، وانت عارفه بقى انا ممكن اعمل ايه. هتعمل ايه اكتر من اللي انت عملته؟ يعني بتليفون صغير من فاعل خير بالشرطه يكشف المستخبي ويبان القاتل الحقيقي. فاهم؟ انت بتقول ايه بالظبط؟ بقول الحقيقه اللي توصلك للمرجيحه يا حلوه، حبل المشنقه. طلباتك انت عارفاها كويس، زاد المبلغ اللي هطلبه منك واخده منك برضاكي طبعا مش غصب عنك. ساعتها بقى حلوه يتلم الدور، وصدقيني المره دي فيها مرجحه بجد. مش هقدر اتكلم دلوقتي، انا جوزي جه. اديني بقى تليفونك المحمول عشان حسن النيه. برافو عليكي يا رشانه. ايه اخبار القلب يا وشين؟ انهم اثنان من دمك يحبونك. يعني ايه؟ 2 من دمك. يعني ايه 2 من دمي؟ يعني واحد من كرات الدم البيضاء والتاني من كرات الدم الحمراء. زي القمر. وايه كمان؟ امامك طريق طويل طويل طويل، انت بتمشي من صلاح سالم. دمك زي العسل. شوفي في ايه تاني في الفنجان. هل تعرفين من اصدقائك ما تملك طولا فارعا؟ انها طويله جدا واموره جدا. هل تعرفي حد بهذه الاوصاف؟ ابو طويله، ليلى اطول واحده فينا. انه حرف اللام. حقا انت تتكلمين مظبوط. انها تقع في مشكله كبيره. باينه عندك في الفنجان؟ يظهر كل شيء في الفنجان عنك، وانا عندي حل هذه المشكله، فلتاتي الي كي احل لها هذه المشكله لو تريد. يا رشانه يا قروبه. وايه كمان؟ يا مش شايفه حاجه. انت كده هتطمعي فيكي اكتر. بالعكس، انا لازم اسعيشه لحد ما نقول اللي انا عايزاه وافكر له في مصيبه او داعي تاخده. انا خايفه عليكي من بنداري ده. اطمني، ان شاء الله ربنا هيجيب العواقب سليمه. الو، هاي سهى ازيك؟ ليلى معايا. طيب يا حبيبتي هعدي عليكي. روقي بقى يا لولا كده وفدي وشك يا حبيبتي. الله، كل مشكله وليها حل. ايه صعبه بقى المفاجاه اللي انت قلتي عليها؟ ربنا وعدني بحته سكرتيره فلبينيه ما حصلتش، زي القمر وبتقرا الكف وبتقرا الفنجان ومثقفه. ليلى طلعتي في الفنجان. انا؟ ايوه، قالت لي ليلى في وشك كده، وقالت لي مواصفاتك وقالت لي شكلك وقالت لي انك عندك مشكله. لازم اشوفها فورا بسرعه. ثانيه واحده يا وشينا، تعالي لما اعرفك على اصحابي.